أهلا بيكم في تشام زون. تشام زون هي زون سبيشال للرياضيين عشان يفتحوا لنا فيها قلبهم ويكلمونا فيها عن نفسهم، أحلامهم وطموحاتهم، أيامهم الحلوة واللي مش ولا بد، وأي حاجة عايزين يرغوا فيها إحنا معاهم. عشان الرياضي مش ميدالياته بس، الرياضي حاجات تانية كتير قوي هنعرفها كلها واحدة واحدة. فلو أنت من محبين الرياضة اتأكد إن الزون دي ليك. وتعالى بقى نتكلم عن يومهم عامل ازاي، بيتمرنوا بقى كام ساعة، نظامهم الغذائي، ماشيين على ايه، مش ماشيين على ايه. انا بهزر معاك. خش لي يا ابني بالضيف. اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجنا تشام زون. المرة دي معايا بطل فريد من نوعه، صغير شوية في السن بس هو كبير في الانجازات وكبير في طوله برضه. لما تشوفوه هتفهموا اللي انا بقوله. بطلنا مكسر ارقام قياسية كتيرة جدا جدا في لعبته. خلينا نرحب ببطلنا النهارده عبد الرحمن هريدي. اهلا بك كابتن اهلا جيهان. بيك يا كابتن، عامل ايه؟ الحمد لله. اخبارك ايه؟ كله فل. زي الفل. زي الفل. الحمد لله. فهمت انا ليه بقول بطلنا كبير طول. عبد الرحمن، انت بطل كبير في لعبتك. الحمد لله. والفترة اللي فاتت يعني شفنا لك انجازات كتيرة. عايزين نسمع منك حاجات كتيرة النهاردة، فخليني ابدأ معاك. اول سؤال حابين ان احنا نسأله لك. كل بطل بيبقى له كومفورت زون، او احنا في برنامجنا بنسميها تشامب زون. فقول لي انت ايه الكومفورت زون بتاعتك اللي دايما بتحب تبقى موجود فيها؟ لو هنتكلم مثلا كومفورت زون منتل، عيلتي. بحب ابقى مع عيلتي جدا. انا اللي يعرفني يعني عارف ان انا شخص بيتوتي قوي. قريب جدا، قريب من اه بشوف ريلز اه بتاعتك مع اختك. يعني اه حاجه، احلى حاجه في يعني حياتي. حاجه. لا اه يعني بشوف علاقتك باختك بقول ان ما شاء الله يعني ربنا يزيدكم يا رب من البوند اللي ما بينكم يعني. يا رب. و فيزيكال كومفورت زون، يا اما بسين استاد القاهره صراحه بيجيب لي راحه نفسيه خطيره، ما اعرفش ليه. او بسين نادي التوفيقيه لان ده اللي انا اتربيت فيه يعني. انت بدأت اصلا في نادي بدأت في نادي التوفيقية؟ التوفيقية وبعد كده اوكي. نقلت النادي الأهلي وأنا عندي 19 سنة. انت بدأت عندك كام سنة في نادي أربع التوفيقية؟ سنين. بدأت سباحة 4 سنين، من وده أول ما أصلا السن اتعلمت. اللي الناس بتبدأ فيه سباحة ولا اه بيبدأوا أصغر من كده؟ لا، سن 4 سنين هو أول سن بداية اه. سن السباحة. مم. بدأت في نادي التوفيقية، قعدت بقى كام سنة بتلعب هناك؟ لحد ما أنا عندي 19 سنة قعدت 15 سنة. 15 سنة بتلعب باسم نادي التوفيقية؟ يعني هو أنت بتتسجلي في الاتحاد وأنت عندك 11 سنة. اوكي. فلحد وأنا عندي 11 سنة كنت عادي في الفرق تجهيزي، براعم، ستار 1 2 3 4 الكلام ده. امم. بس وبعد كده نقلت النادي الأهلي وأنا عندي 19 سنة. وانت عندك 19 سنة. طيب النقلة دي كانت بسبب ايه؟ بسبب ان انت حسيت ان انت عايز تاخد الكارير بتاعك في الرياضة لحتة مور بروفيشنال، ولا كان بسبب ان جات لك فرصة او جالك عرض من النادي الاهلي، او لا بسبب ان والله انت جالي كنت عرض عايز؟ من النادي الأهلي. بسبب نتائج. طب اه ما تقول لنا كده على نتائجك بقى، يعني قول لنا كده اول حاجة كده عملتها وحسيت ان ايه ده انا شكلي ليا مستقبل في السباحة. آه، يعني ما هو برضو وجهة نظري طبعا ممكن تبقى مختلف عن وجهة النظر الفنية الصحيحة يعني. بس انا مثلا اكتر حاجة انبهرت بيها اول مرة في حياتي كانت وانا عندي 14 سنة كنت جبت تالت في بطولة الجيزة. تالت في بطولة الجيزة. اه نادي التوفيق ده كان تبع منطقة اه الجيزة، اوكي. فحسيت ان هو اوكي يعني يجي مني. امم. آه لكن مثلا اول حاجة قد تكون دولية، طبعا انت تفتكريها عشان كانت اول مرة اقابل حضرتك كابتن جيانا. كانت دورة العاب بحر الابيض المتوسط. دي كانت اول حاجة ليك دولية؟ اوكي. او تاني حاجه كان في بطوله عالم ناشئين 2017 امم. وبعدها بطوله عربيه. بس ما كانتش بطوله عالم ناشئين كنت طالع الثامن او السادس او السابع حاجه زي كده يعني. امم. كانت الناس منبهره بالموضوع بس انا حسيت ان هو يعني مركز. امم. زي ما رحت زي ما جيت. كنت لسه في عقليه العامه اللي هي بتاعت ما دام ما جابش ميداليه خلاص يعني امم. استفدنا ايه يعني. امم. بس ضغط على البحر المتوسط هي اللي يعني زي ما تقولي نورت كده حتة في دماغي ان هو لا يعني في حاجات كتير أوي ممكن نحققها من الرياضة. امم. وفي حاجات كتير ممكن نحققها جوه الرياضة نفسها. طب ايه اللي خلى دورة الالعاب دي توصل لك الفكرة دي؟ اشمعنى؟ يعني اكيد عدى عليك موقف او في حاجة حصلت، او انت شفت قدامك حاجة خليتك تغير المينتاليتي بتاعت اللي هو مش معنى ان انا ما جبتش ميدالية ان انا ابقى فاشل في اللعبة، او مش لا بطل، هو او انا ان هي جبت مفيش ميدالية فيها الصراحة فحسيت ان في دورة الالعاب. عشان كده هي مفيش حاجة اتغيرت لا ان قوي. انا ما جبتش ميدالية. وبرضه حسيت ان انا ممكن ابقى حاجة جت على مدار السنين يعني امم. شفتها مع رياضيين كتير وشفتها آه،
وشفتها معايا انا كنت بروح بطوله مثلا زي بطوله عالم عمومي 2019 اول مم. ما اروح، مم. كنت الوحيد اللي دخل سيمي فاينل تقريبا، مم. او كنت اول واحد يخش سيمي فاينل، وكنت اصغر واحد. مم. فحسيت ان هو لا، في انجازات غير الميداليات مش لازم الناس كلها تبقى شايفاها وحساها ومش لازم تسلط عليها ضوء كبير قوي من ناحيه بقى، ولا صحافه ولا اعلام ولا الشعب المصري كله يبقى عارفها، بس انت نفسك انت تحس بيها وتبقى فخور بيها يعني. بس خلي بالك في ناس كتير يعني لما بيلاقوا في بداية الكارير ان ولادهم لسه ما حققوش او هم عمالين يودوهم تمارين ويجيبوهم بطولات ورايحين جايين على البطولات والتمارين ومفيش اتشيفمنت بيحصل او مفيش ميدالية بتتجاب، بيبطلوا. بيبطلوا بيقعدوا. فيعني انا مثلا اول ما بدأت العب قعدت 4 سنين ما بحققش حاجة خالص، انا كل ما اخش اول اخسر. ما انا اول ما اتسجلت في الاتحاد وانا عندي 11 سنه، كنت الاخير على منطقه الجيزه. الاخير على منطقة لا الجيزة. لا، الاخير اوكي. بجد. يعني الاول كان بيعمل 31 وانا كنت عامل 41. اوكي. ف... وفرق 10 ثواني في 50 كتير. امم. كتير، لا كتير قوي. فرق سنه مثلا يعني. ايوه. ف انا عارفه ان انتوا لعبتكم بالاجزاء من الثانيه يعني. بالظبط. فهو الموضوع زي ما انت بتقولي بجد، الناس وبالذات رياضه زي السباحه تاخد وقت طويل قوي قبل ما تشوف فيها تحسن مم. ورياضه عايز صبر الصراحه، عايز صبر كتير. عارف ان انا اصلا في اول لما بدات خالص العب، بدات الاول العب سباحه بجد في والله. النادي، يعني هو اصلا موضوع السباحه هو اللي دخلني الكاراتيه، لان احنا كنت مع كابتن بادي ولا ايه؟ الايه. كنت مع كابتن بادي. مش كان اسمه كابتن بدر، على حسب ما اتذكر كان اسمه يبقى كابتن هو بدر اللي كابتن هو بادي بس هي فاكره بدر. يعني مثلا ممكن مش ممكن. متذكره قوي، لان انا كان عندي ساعتها 6 سنين. كانت صاله الكاراتيه القديمه جنب حمام السباحه بتاع اهلي مدينه نصر. فخلصت اوكي. هنا التمرين وبلعب بقى، خلصت السباحه وبتاع وبلعب حوالين البول كده، وكان في بقى تمرين كاراتيه شغال في الصاله اه. القديمه. فانا بقى يعني يعني نظري راح للكاراتيه عن طريق بعد تمرين السباحه. فلازم كلنا يعني تحس ان دايما هو ايه ديفولت عند اولياء الامور ان دايما لازم عيالهم وهم صغيرين يلعبوا سباحه او جمباز، حاجه من الاثنين. اه. يعني ايوه. السباحه من الالعاب الشهيره جدا جدا في سن صغير. هتلاقي دايما كل الاهالي بتلعب ولادها يا سباحه يا اما بتلعبهم جمباز، يا اما دلوقتي في ناس برضو بدات تتجه للسكواش والتنس شويه يعني. السباحه متهيألي اكتريتها بتبقى عنصر السيفتي، امم. بيطلعوا مصايف وكده. امم. مفيش حد بيبقى عايز يبقى قلقان انت على كنت عياله. بادئها كده ولا كانوا اهلك يعني بادئينها لك عشان حته ان هم عايزين يشوفوا ابنهم سباح؟ لا ولا ده ولا ده اكشلي، يعني كان ماما، انا عندي فرط حركه. اوكي. واسمه إيه، ونفسي كان ضيق. امم. فالدكاتره قالوا لها يعني ارميه في الميه ولا حاجه يعني. ارميه في الميه الفرع اه. ده. اه الفرع بالظبط. يروح ينام. الفرد يروح ينام، ما يعملش مشاكل في المدرسه كده اه. يعني بس. اوكي. ده اللي خلاك تبدا اه والله. سباحه. انت عارف ان انا ما فيش حد قعدت معاه سمعت ما عنه عندوش فرط مثلا ان حركه. هو لا. لا، هو تقريبا انت الوحيد اللي كان عندك طب فرط كويس. حركه. طب كل بقى مكسرات اه. عشان نهدي فرط الحركه دي. لا، مفيش حد قعدت اتكلمت معاه وصل لمرحله احترافيه في رياضته، غير لما دايما كان بيبقى الموضوع بدأ وهو صغير بالصدفه. امم. يعني كل الناس بدأت يا إما عشان أهلهم عايزين يلعبوهم رياضة عشان زي ما أنت بتقول كده عندك فرط حركة، أو عشان حتة فترة المراهقة، أو عشان خاطر هم استسهلوا كانت هي دي الرياضة اللي موجودة في النادي. محدش مثلا او معظم الناس اللي شفتهم مش اللي هو مثلا ايه انا كان بابايا بطل في اللعبه دي فانا لعبت اللعبه دي عشان هو حطني في اللعبه دي وهو عارف ازاي هيقودني في الحته دي. امم. يعني في ناس دلوقتي كده، بس معظم اللعيبه اللي وصلت او الابطال اللي انا قعدت معاها كان الموضوع بادئ بالصدفه. طب خليني بقى ايه اسالك سؤال. سليم سليم. كل واحد فينا بيلعب لعبه بيبقى فيها معلومه مغلوطه عند الناس، او في حاجه في اللعبه الناس مش عارفاها. امم. فايه المعلومه اللي انت كنت دايما بتحس ان هي مغلوطه في السباحه، او فكره الناس واخداها عن السباحه مغلوطه؟ اه. في سؤال دايما كنت بتسأله وكان سخيف جدا، كان كسبت ولا خسرت؟ فرياضه مثلا زي الرياضه السباحه، رياضه رقميه، هو يعني مش عارف اقول لك كسبت بس انا ما كسبتش. ما هو حتى لو انا كسبت ميداليه، في ناس برضه تانية كسبت ميداليه. فانا لو قعدت معاك قلت لك انا بطل عالم في السباحه، وفلان قعد معاك قال لك انا بطل مصر في السباحه برضه، امم. وصلنا في النهايه ان في 2 بطل، مين فيكم بطل مصر في السباحه؟ الناس بقى كده تقول لك بيضحكوا علينا بقى ولا ايه؟ اه، ان هو يعني الناس مش فاهمه ان هي السباحه متقسمه بتتقسمها اعمار اعمار وسباقات وكاتيجوريز وعومات، وبتقسمها حاجات كتير قوي يعني. فاللي هو انتوا في سباحه بتضحكوا علينا بالزعانف، ولا ايه؟ بالظبط. فدي كانت حاجه. آم،
ايه تاني؟ لا مفيش حاجه جايه في دماغي قوي يعني. طب ايه اكتر اكتر من دي. انتقاد سمعته كونك سباح محترف؟ المايو عامل مشاكل دايما مع الناس. توقعت امم توقعت ان ممكن يبقى حاجه زي كده يعني. المايو دايما. في مره انا فاكر شفت ميم لكابتن فريده، وحد يعني بيبارك لها فريده عثمان تحرز المركز اللي مش عارف ايه، مم. وواحد عمل كومنت الحمد لله انها محجبه، او احسن حاجه ان هي محجبه محجبه عشان لابسه. عشان لابسه فدي كانت قاتله يعني، مش اكتر. انت عارف ان يعني فعلا موضوع اللبس بتاع اللعبه ده بيجي عليه دايما كومنتات كتير. يعني انا مثلا كنت بلعب كاراتيه، فاللي هو انا متغطيه من فوق الاخر، انا لابسه بدله لحد هنا وبتاع، كنت امم دايما اشوف كومنتات صارخه اللي هو يعني هو انتوا يا جماعه احنا ازاي وصلنا لهذه العقليه او لهذا امم الفكر؟ يعني انا تقريبا يعني ده مثلا بيقول على كابتن فريده محجبه عشان طب انا فعلا امم محجبه. هو برضو بيدور على حاجه وبرضه يقولها. بيدور على حاجه، اه اصل عندك جزء من هنا مش عارف باين، فمش عارف يعني انت سبت البطوله اللي بالجابه ومركز في ما ده الجزء اللي لا، مش عارفه باين نفس منين. اللي بيحصل. ما بتشوف بقى كومنتات بتضحك اللي هو مش عارف، يغور اي ميداليه يجيبها، المهم بس ايه اللي هو لابسه ده. اه. بس انما ببقى لابس بدله ترقص ولا حاجه. طب هريدي، انت ذكرت من شويه ان وانت صغير كان عندك فرط حركه وكنت اكتف قوي وانت صغير. لما كبرت بقى بقيت برضو اكتف بس على السوشيال ميديا. الحمد يعني لله. احنا ملاحظين في الفتره الحمد الاخيره لله. ان انت الناس الاكتف قوي على السوشيال ميديا، من الناس اللي دايما إن الجمهور والناس بتتفاعل معاها. فقول لي ايه اكتر موقف مضحك انت تعرضت له على السوشيال ميديا، او كومنت انت قريته كان بالنسبه لك حاجه هلكتك كده من الضحك؟ مم. قول قول. قول، أصل لا، انا متابعاك بس وبشوف. كده هنخش في الدارك ويب، فاهم. آم، والله في حاجات كتير بتضحك. آم، في حد معرفش يعني ولد ولا بنت، بس في علاقة ما بيننا على الدي امز. يعني هي في ريكوست تقريبا، وبتطمن عليا وتقول لي وشك خاسس، انت ما بتاكلش كويس ليه، اجي اجيب لك اكل كده. الكلام ده مثلا من مع السنة اللي نفسها فاتت، لا كل هي. ستوري. اوكي. اه ده واحدة. ما قررتش ترد ولا لا مرة؟ لا لا، مصيبة بقى، جايب لنا مصيبة دي. في برضو واحدة كل ستوري بنزلها حلو يا كوتي. حلو يا كوتي. حلو يا كوتي، والله العظيم كل ستوري بنزلها حلو يا طب كوتي. انت ليك عمر يا معجبين؟ كوتي. انت كده عمر يا كوتي. آم، ايه تاني؟ في حاجات بتضحكني، بس هي يعني ممكن تكون سلبية لدرجة ان انا بشفق على الشخص يعني اللي هو بيكتبها اوكي. يعني. انا فاكر مثلا لما اتخرجت، مم. الناس بتحتفل بواين ولا مش عارف ايه، انا رحت مم. جبت بتاع فوارة وفضيت الازازة التانية وجبت واين اللي هي نون الكوهوليك، واتصورت بيها. مم. خلاص. فدارت بقى الخناقة في الكومنتات ما بين الناس عامة أصلا. اوكي. بعدين وصلت لمرحلة إن هو في واحد بيشرح لواحدة تقريبا، كان مم. حد من صحابي يعني بيشرح لها، مم. بيقول لها هو قال إنها نون الكوهوليك. مم. خلاص. و... وحتى السيجار اللي حاطه في بقه مش مولعه. خلاص، ده مجرد الصورة. فهي بتقول له طب ما هو كده بيتشبه بيهم، وهم هيفتكروا ان هو بيشرب خمرة ويبقى شكلنا وحش قدام الامريكان. فانا توقفت وقعدت اضحك، الامريكان بيشربوا خمره، احنا لا، شكلنا مش والامريكان وحش سابوا قدام. الدنيا كلها وجايين وهيقفشوا يبصوا في عبد الرحمن السامح. يعني سبت كل اللي بيحصل في العالم خلاص، وقفشتي في بوست التخرج بتاع عبد الرحمن السامح. سابوا الجيوش والمماليك وقعدوا شافوا عبد الرحمن بالظبط، الرجيم. ساب الجيوش وهو قاعد يمضي على اطباق، قاعده تعمل في الكومنتات. بس انا ساعات ببقى تافه وبقعد ارد على الناس دي يعني، وده غلط طبعا. كنت بشوف لك حاجات كده. بس في مره بقى دي الصراحه قررت ان أنا الست دي اطلعها على المسرح يومها. اه. فكتبت، عملت سكرين شوت للكومنت بتاعها، وكتبت 10 حاجات ممكن تعملها افيد في وقتك، غير ان انت تبقى قاعد ما بتعملش اي حاجه في حياتك وتنظر على خلق الله. مم. تعلم كروشيه، تعلم لغه تانية، هات روبيك كيوب حاول تعمله، روح اعمل مجموعه بطن وظهر تاخد منك 30 دقيقه، روح الجيم، روح اتعلم سباحه، آه، اكتب مذكرات، روح اتعالج نفسيا.
دي كانت دي طلع دي دي كانت حلاب. هيدن مسج. دي حلاب. روح اتعالج نفسيا، وكان في 2 تانيين مش فاكرهم. اوكي يعني لا بص انا يعني انا بصراحه كنت بشوف لك حاجات كنت فعلا بتنتراكت مع الناس. الناس اللي كاتبه لك حاجات حلوه والناس اللي كانت الصراحه الناس اللي بتكتب لي حاجه حلوه على عيني وعلى راسي، الناس اللي بتكتب حاجات وحشه برضه على عيني وعلى راسي. نو بابليستي از باد بابليستي. اوكي طيب برضو على السوشيال ميديا ليك ظهور قوي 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 مع اختك. هي اصلا نسخه منك بس على بنت يعني. ايوه دايما الكومنتات هريدي بشعر وهريدي من غير شعر. ايوه بالظبط. هريدي بتاعي هي هريدي من غير ده كده. هي نسخه منك. نفس يعني يعني اللي يعرفك من زمان وعارفك يعني شخصيا هي نفس روحك، نفس طريقتك، نفس كلامك، نفس كل حاجه. غريبه انت بتقولي كده عامه عشان احنا مختلفين في حاجات كتير جدا. لا الفايبس واحده، ممكن تبقوا مختلفين في الشخصيه بس انا بتكلم في الروح، في الفايبس اللي بتدوها للناس. لا يعني ياسمين مثلا بتتكسف من الناس بطريقه مش طبيعيه. اوكي ياسمين بتلعب سباحه برضو ولا لا. ما لعبتش؟ مع اني شفت لك حاجه تقريبا قريب على السوشيال ميديا انت وهي هي بتعرف تعوم وكانت في فريق كده لحد وهي عندها 10 11 سنه وبتاع. بتنزل معايا كده. ما كملتش في اي رياضه تانية؟ لا بتلعب الكريدت كارد بتاعي. بتلعب الكريدت كارد بتاعي. طبعا هي بنت ذكيه عارفه مستقبلها. عارفه من اين يوكل الكتف. عامه انا حابه احييها عشان هي كده دخلت صح. طيب الناس فعلا على السوشيال ميديا بتعلق على انكم شبه بعض في الشكل. كل واحد فينا بيتعلم حاجه من الناس القريبه منه. ايه اكتر حاجه اتعلمتها من اختك؟ ياسمين مش بقول كده والله عشان اختي، ممكن ادم مع اصلا بقولها. هي اصغر منك بقد ايه؟ 4 سنين. 4 سنين. ياسمين اطيب من الطيابه كلها. لا يعني والله لا اي حد بيصعب عليا في اي حاجه. في مره كنا في المطار وكنا كنا قاعدين في لاونج البيزنس، مش قاعدين مثلا في الكارجو مثلا ولا حاجه. قاعدين في لاونج البيزنس وكان في راجل عجوز بياكل لوحده. يا حياتي قعدت تعيط يا روح قلبي. سلام ممكن يطلع اغنى مني ومنك مثلا وسايب مراته وعياله عشان خاطر عايز يقعد لوحده. لا حرام مش عمال تعمل لي كده بتاع. طب كويس ان ما حدش اكلت معاه فضحتكم، فاهم؟ لا لو ولد صغير ممكن. اوكي بس الراجل الكبير كسفت منه. انت يعني ربنا يخليها لك. عامه يعني علاقتك ببقيه العيله بنفس درجه القرب؟ الحمد لله. يعني حاجه والله يعني بتمنى ما نتحسدش عليها كعائله، بس احنا انا يعني بنخبط على الخشب عشان ما تقولش ان احنا ايه. بس يعني جدي ربنا ان احنا الحمد لله بنتجمع كل اسبوع. جدتي نفس الحاجه، كنا بنبات مع بعض كتير. النادي مثلا في نادي التوفيق عارفين ان احنا بيعاملونا ان احنا اخوات. في المدرسه ساعات يعني عشان فاكر مثلا ولاد خالتي اسمهم اسم العيله التبعي. اوكي فعشان خاطر كميه القرابه لما دخلنا المدرسه وراهم بقينا احنا كمان تبعي. اوكي مع ان انا العربي وياسمين العربي وولاد خالتي التانيين المصري. اوكي فبقينا لا انت تبعي. هو كله تبعي عيله واحده. بقينا كلنا عيله التبعي ومش تبع الدمياطي عامه يعني. طب ما حلو ده، حلويات وسكريات. عشان السف اللي جاي. انت اصلك متعود على موضوع السف ده. طب خليه بقى من موضوع السف ده اخدك لسؤال. انت دايما بتعلق على ان الناس في ناس بتفتي في الرياضه كتير وبتقول حاجات كده غريبه وحاجات ايه اكتر فتيه سمعتها حسيت لا انت مش قادر بقى ده يعني ده حد وصل للبيك في الفتي؟ في مره واحد كان بيفتي في معلومات شخصيه عني، مش معلومات شخصيه اللي هو مثلا مصاحب ولا مش صاحب، لا وزن وطولي وتاريخ ميلادي ومولود في فين وكده يعني. وكان الكلام ده قبل ما نسافر بطولة العالم بيومين او 3. خلاص عبد الرحمن سامح تعال اعرفك عليه. عبد الرحمن سامح وزنه مش عارف كذا، طوله انا نفسي ما اعرفش وزنه وطوله اصلا بقى يعني لما بروح عند دكتور بيقول لي طولك كام وانا ما اعرفش. يعني عمرك ما قسته؟ مش فاكر اخر مره قسته. تطلع لي انت ممكن تبقى طول تاني لحد دلوقتي ما اعرفش بقى يعني اخر مره قسته بس لما عندي 4 يعني من 4 سنين مثلا ولا حاجه. وزنك ما اعرفش. مواليد 1993 مواليد 2000. انت جبت الهبده دي منين؟ يعني انت بقى بس
فساعتها قعدت اضحك يعني، بس الحمد لله الناس في الكومنتات ما توصتش يعني. ظبطت اه لا الاداء. لا لا، انت هباد، انت جايب المعلومات دي منين؟ طب بتتبسط بقى انك لما بتلاقي حاجه زي كده، بتلاقي ان الناس عارفه عنك وفاهمه وعارفه تاريخ هريدي، وعارفه المعلومات كامله عن هريدي، بتتبسط لما بتلاقي ان في ناس كتير عارفاك؟ يعني دي حاجه اه بتبسطك ولا اه بتوترك؟ تو سام اكستنت يعني، امم. في ليميت طبعا. لما في مره واحده عملت سبريد شيت عن حياتي، لا الموضوع كان مخيف يعني. كان مرعب. 6 صفح، اوف. 6 صفح وجابت صور انا واكساتي وبتاع، يلا، وكان دي مصاحب ستوكر مين. درجه اولى دي. اه كان مصاحب اوكي. مين من كذا لكذا ومن امتى لامتى وكان في اوفرلاب ما بين، لا اوفرلاب ايه اوفرلاب ايه؟ لا ما توديناش في ده. لا حاجات كانت ضحك يعني. ففي لا في اكستنت. وفي اوكي. مثلا ناس بقى برضو اللي هو مثلا نزلت ستوري مثلا وانا بنشر غسيل من البلكونه، انا عرفت انت ساكن فين. حاجه كان في امريكا. لا كنت كنت في مصر. كنت ببقى اوكي. في مصر. وفي وفي ايه تاني، وفي مره واحده جت على عربيه الفول وانا بفطر عليها تحت البيت. جات لك؟ واحده بس كانت ولية امر يعني. يعني ربنا يكرم ابنها طبعا، واضح ان مم. هو مامته بتحبه جدا لدرجه انها مم. تخش ما بيني انا وطبق الفول واحنا وتسالني البصله يا طنط، عايز اقطم من البصله. ايوه. وبعدين عم اسلام، انا بالنسبه له عبد الرحمن ابن استاذ سامح اللي كان بيجيبه معايا بالليل. لكن هو بقى مش فاهم الست دي واقفه معايا ليه، بتسالني ليه وكابتن وانا شرفت بحضرتك وعايز اتصور معاك. هو مش فاهم، هو مش فاهم ايه اللي بيحصل اصلا يعني. والله ولا انت فاهم، انت دلوقتي دماغك في طبق الفول اللي اتقطع. ايوه لا كانت بسم الله ما شاء الله، كان في علاقه حميميه ما بيني وما بينه يعني. كنا قربنا جدا من بعض انا وطبق الفول، وكنت قربت فاتح والده. ايوه ايوه. صديق اي رياضي فاهم، بعد اه اه التمرين عربيه ايوه كان الفول. فعلا. بعد تاني رحت ركنت العربيه، طلعت ما لقيتش في حد صاحي في البيت، قلت خلاص انا هنزل عند عم اسلام. عم اسلام واحد حوار بالبيت، طيب حاضر يا استاذ عبد بتهيألي عم الرحمن. اسلام ده تلاقيه جزء من العيله لا اه يتجزأ. طبعا عم اسلام وعم جمعه، بس عم اسلام ما يعرفش ان انا ساعات باكل عند عم جمعه، وعم جمعه ما يعرفش اه على خليت فكره. محروسي دي. اوعى اوعى تعرفهم بقى عشان اه هيبداوا ايه. انا هي كده في مش هلاقي عربيه غير فول اكل غير. عليها. ايوه صح. اه طب انت ما شاء الله في الفتره الاخيره، بعد موقف معين هنتكلم عليه، عدد الفولورز زاد عندك قوي قوي قوي. مره واحده عملت مره كده. واحده. ايوه انا كنت نايم كانوا 30,000 صحيت بقوا مش بقوا عارف ما شاء الله يعني حاجه. 240 ولا حاجه زي كده. بسبب تصريحاتك اللي انت يعني، انت ما خفتش ان انت تتكلم الحمد عن لله. القضيه الفلسطينيه، برغم ان في الحمد ناس لله. كتير بتخاف تتكلم عنها عشان يعني احنا كلنا كرياضيين بنبقى عارفين ان احنا السياسه ما تخشش في الرياضه، والرياضه ما في تخشش في السباحه، ريبريكاشنز بس دايما هم في الفتره الاخيره كانوا بيسالوا اسئله ريليتد للسياسه، فانت اتكلمت. ساعات بتبقى اثاره جدل منهم يعني. بالظبط. انت مم. انت كان ليك موقف ما شاء الله يعني شجاع، الناس كلها الحمد لله. احترمتك الحمد عليه، لله. وعبرت وما همكش فكره ان انت ممكن تتوقف، ممكن سمعنا ان جات لك رسائل تهديد من مم. ناس، وان الاتحاد هددك بالوقف، وان اتهددت تقريبا بشطب نتائجك، حاجه كده تقريبا على كان في حسب ما اتذكر. تحقيقات كان في وكده يعني. تحقيق اتعمل مم. معاك. الموقف ده خلى الناس شافت جزء من عبد الرحمن بعيدا عن حياته الرياضيه، وان هو بطل رياضي ولسه كاسر رقم ولسه جايب بطوله كبيره. خلت الناس شافت جزء انساني جوه عبد الرحمن. آه، مين اكتر حد في الفولورز، الناس اللي عملت لك فولو من الناس المشهوره، انت حسيت ان انت اتبسطت قوي ان الراجل ده او الشخص ده عمل لك فولو؟ مش عارف لو هبقى ملزق ولا حاجه، بس مثلا قول. الاستاذه منى زكي بتعملها ان انا بحسها كده وهي بتتكلم معايا، ربنا معاك في البطوله. طب اه والله دي حاجه لما كويسه. نزل صور حلوه تعمل لي كده. بجد؟ طب والله اه والله دي جميله. آه، في ناس بقوا اصحابي يعني. امم. آه، يعني آه، احمد كامل امم. مغني امم. صديقي، امم. بنلعب بلاي ستيشن وبتاع مع بعض. جيهان الشمشرجي اختي بقى اوه، انا بجد. بحبها قوي، وصل لها يعني اعجابي. حاضر حاضر لا لا. لا دي حكيتك خطيره. مازن علام. اوكي. مازن انت مطلعه من ورا الكاميرا ولا نعمل ايه دلوقتي؟ آه، مين تاني؟ يعني برضو بما انا قلت كده، برضو بحب ان انا اشرح حاجه للناس ان السوشيال ميديا افتكاسه يعني، كلها من صنع البشر.
احنا اللي بندي الحاجه قيمه واحنا اللي بناخد منها قيمه. عشان بيجي لي ساعات مسجز اللي هو ممكن تعملي فولو باك، ممكن امم تاخد الصوره بتاعتي وتنزلها عندك عشان اوريها لاصحابي، الكلام ده كله. اه الناس ربطت قيمتها بالسوشيال ميديا. وانا يعني ببقى من ناحيه من ناحيه معينه ببقى بحاول انصحه اكتر ما انا يعني اصلا مش خسران حاجه لو عملت كده. امم بس بحاول اشرح له ان هو انت ما ينفعش تنزل قيمه نفسك ان انت تبعت لحد حاجه امم زي كده وتقول له الكلام ده كله. في ناس ساعتها اتهمتك ان انت عملت الموقف ده عشان تاخد لقطة، او عشان ده يعني دي عبط. من ضمن الكومنتات اللي ده كانت مقرفة، يعني اللي كان واحد ده بيشوفها ده بياخد لقطة. وفي اللي هو هيقرفنا ويعمل دوشه ليه ما يتبرع بالجائزه، ما فيش جائزه اصلا، ده برضو هبدا يعني. انت حضرتك هبت هبت. هبدا ان في جائزه وانا ما خدتها حطيتها في جيبي، مفيش امم يا باشا. هو في ناس كتير على فكرة مش عارفة ان الالعاب الفرديه او البطولات بتاعت الالعاب الفرديه معظمها ما فيهاش جوائز، هي بتبقى اه ميداليات ورانكات وارقام. عندكم انتوا بتكسروا ارقام. احنا بنبقى مبسوطين يعني مع بعض، بس بالظبط احنا بالظبط مبسوطين، انت كده. مالكش دعوه، احنا ما بنعيش احنا فلوس بس احنا احنا من مبسوطين. حبه مجمعين بعض وعاملين امتحان ومبسوطين احنا دلوقتي مبسوطين جدا، من انا مش غير فاهم انت فلوس. مشكلتك في الحياه دلوقتي. احكي لنا عن اول بطوله انت شاركت فيها، كان عندك كام سنه؟ وهل كان في ناس من المنافسين هم اصلا كانوا بالنسبه لك فانز، يعني انت كنت وانا اوف فانز اصلا، ولا كانت بطوله عاديه وكنت بطوله صغير؟ دوليه بطوله ولا؟ دوليه. احنا خلاص عرفنا التوفيقيه بقى، نادي التوفيقيه، امم وانت بدات في التوفيقيه. اه هقول لك، ما كانش عندي يعني ما كنتش بفان بوي الصراحه على اي حد، بس كان في شخصيات بتبقى بالنسبه لي ملهمه، او اللي هو بيعمله ده لا جامد جامد امم جامد يعني. 2019 وانا في في الكولينج روم بتاعت السيمي فاينل اللي هي امم اللي بنقعد فيها قبل ما نطلع للسبق يعني. لوهله كده فهمت ان انا في وسط الناس اللي أنا كنت بتفرج عليهم في التلفزيون من 3 4 سنين. امم فبعدين بدات ابص عليهم هم بيعملوا كل حاجه، وكنت بقى فان بوي بقى ساعتها لدرجه ان اوكي. انا نزلت جنب كان اسمه نيكولاس سانتوس اوكي. برازيلي. اوكي. ده اسطوره ال 50 دولفين حتى الان بالنسبه لي يعني. اوكي. وبعدين كنت بتفرج عليه تحت الميه، يعني اه انت انا نزلت نزلت جنبه وبعدين اوكي. بصيت عليه كده. اوكي. فاهمه فجبت رقم وحش، بس كان بالنسبه لي مش فارقه يعني، كنت اتفرج. امم يعني انت الموضوع ده وترك ولا كانت حاجه كويسه لا بالنسبه لا، كانت لك؟ حاجه كويسه بس خلتني اخرج بره تركيزي، ما توترتش. اتشتت كنت اللي اتشتت هو انا عاطف جاي معاكم رايح ايوه. جاي. انا اصغر واحد هنا في المكان. ايوه انا اصغر واحد هنا، مبسوط جدا ان انا اوكي. معاكم وبتاع. اوكي. بس طيب بص، خليني اسالك عن حاجه تانية. بما ان احنا بنتكلم عن البطولات الاحترافيه، في اولمبياد باريس ايوه انت تعبت قوي وعملت مشوار كبير، والله. وفرق معاك التاهيل على حاجه بسيطه. 10 اجزاء. 10 كنت اجزاء. عيان والله، كنت معلق محاليل وبتاع. 10 اجزاء من الثانيه. معظم الناس ما تعرفش ان لعبة السباحة بتبقى التأهيل بالأجزاء من الثانية. يعني امم الناس تقعد تقول لك يا عم ده مستواهم مش عارف ايه، هم اصلا ما يعرفوش ان ممكن يبقى الفرق اصلا ما بين اول واحد واخر وسادس واحد واحد. مثلا اه هو اجزاء. اجزاء امم من الثانية. حسيت بإيه؟ يعني ايه اول شعور جالك لما لقيت ان انت اصلا لما كان ممكن يعني فاهم يجرى لي حاجه يعني ايه ما تاهلش اولمبياد على اجزاء من الثانيه يعني. امم انتوا برضو كسباحين بتشوفوا حاجه زي دي ازاي؟ يعني هقول لك، انا ساعتها كنت في روما، امم كان في البطوله المؤهله، وكان كان بس اللي داير في دماغي ليه. وكنت كل يعني أنا راكب الطياره او اليوم اللي قبل ما اركب الطياره انا تمام زي الفل. آه، 4 5 ساعات قبل ما نركب الطياره وانا في التمرين بدات اتعب. روحت البيت درجه حرارتي عاليه وبطني وجعاني وحاسس اني عايز ارجع والكلام ده بقى كله. ركبت الطياره بقى من هنا هناك ما تشوف الا النور. طبعا واخد ادويه الدنيا والدين كلها، بس برضه مفيش. بس ساعتها بقى بدات زي ما تقولي كده حاجه في دماغي مش نيجاتيفيتي، بس حسيت ان هو خلاص يعني واضح ان ربنا مش كاتبها يعني. مش كده مش فاهم. خلاص نزلنا اول يوم السبق، رحنا الاول وصلنا الاوتيل. طب هنعمل ايه يا جماعه، هنحسن الوضع اللي احنا فيه ازاي؟ كلمنا حد من الدكاتره اللي نعرفهم يعني، قال لك اسهل حاجه تروح تعلق محاليل. امم طيب ماشي خلاص، رحنا علقنا محاليل عشان خاطر نعوض كل اللي احنا فقدناه، لان انا
كنت الفرق ما بيني وما بين ان انا يغمى عليا في المطار اجزاء، لدرجه ان انا نمت في التاكسي من المطار للاوتيل ونمت صحيت حاسس ان انا جسمي منمل وراسي منمله، ودخلت الاوتيل قلت له انا ما اعرفش هم فين ولا ده لاي حد من بتوع مصر. اوكي، انت ما كنتش رايح معاهم؟ لا كنت رايح يوم اوكي. اللي قبل، اوكي. كنت مطلع فيستي على فرنسا فكان لازم اختم كده يعني، في حاجات فرنسا. بقى القصة العشوائيه بتاعت الجديدة دي. الجهاز دي. بس يا ستي فا اوكي علقنا محاليل تاني يوم، وبعدين ما باكلش بقى غير مسلوق وما باكلش بروتين عشان البروتين غلط على المعده وغلط على الهضم ومش عارف ايه. بس فكنت حرفيا اللي بيحصل، واسف للساده المشاهدين، ان انا كنت باخد البري ورك اوت وانزل السبق اطلع ارجع اروح تاني وهكذا، لحد ما اخر يوم قلنا خلاص تعالى نعمل محاوله للرقم يعني. خلاص قعدنا نتحايل على الايطاليين كلهم اللي كانوا هناك لحد ما رضيوا، وساعتها حسنت رقمي بس كان فاضل لي 10 اجزاء. ساعتها بقى قلت خلاص يعني انا عملت كل اللي عليا، بس كان طبعا السؤال الواضح والاوحد والصريح هو ليه؟ يعني ليه؟ هل انا يا رب وحش؟ هل انا في حاجه انا قصرت فيها؟ انا ساعتها فعلا ما كنتش قصرت في حاجه، او انا بيتهيألي ان انا ما كنتش قصرت في حاجه. وبس. وكان المشكله برضه ان احنا عندنا في مصر الباب بيتفتح قوي لاي حد راح الاولمبيكس، بيتفتح على البحر يعني. من ايا كان من اي يعني من ايا كان انهي باب هنتكلم عليه، سواء شعبيه سواء فلوس سواء سبونسر سواء اهتمام سواء نقد سواء ضغط اي حاجه، سكر شيخوخه اي حاجه. بس يعني الفكره كلها كانت انه طب انا قعدت بقى افكر بقى كل الابواب اللي هتتقفل في وشي ومش عارف ايه. طبعا ازيدك بقى من الطين بله، وهو ان اول ما رجعت انا رحت فرنسا لاصحابي بعدها، خدت 5 ايام اجازه كده، حرفيا مش برد على حد في التليفون. انا الصبح بروح اكل كروسو وبالليل اروح اقعد مع اصحابي لوحدي كده، بجد محتاج افصل عن العالم. في يوم واحنا في باريس كنا في مكان كده مشهور بيعمل كريب، انا دخلت الحمام ورجعت لقيتهم بيقولوا لي تليفونك رن 12 مره. 12 مره؟ فببص جالنا ايميل كلنا الناس اللي كانوا في فريق الجامعه ان فريق الجامعه اتوقف. ليه؟ عشان خاطر يعني شباب بقى، وعندنا جروب شات وبتاع، وقال لك الجروب شات ظهر للناس كلها وكلكم هتتوقفوا، وكان في ناس بقى بتراهن فدول اتوقفوا معانا بتراهن بس وهنفتح تحقيق وهنعمل مش عارف ايه وبتاع. فده كان سبب ايه؟ ان انا قعدت ما بتمرنش لحد مثلا شهر 12 في 2024 مثلا، اتمرنت فيها لحد شهر 6 شهور بس من 2024 لحد ما خدت القرار ان انا خلاص انا همرن نفسي وانا اللي هحط التدريب بتاعي والكلام ده كله وبس. طيب يعني بص انا عارفه ان هي حاجه تقهر ان انت ما تتاهلش على اجزاء من الثانيه، وكلنا عندنا بالمواقف دي اللي هو بطولات بنبقى حاسين ان احنا جاهزين وعاملين كل اللي علينا ومتمرنين تمرين اللي هو نجيب البطوله دي 6 مرات ورا بعض لو لعبنا، بس بنلاقي ان النصيب هو ربنا مش رايد لك دي، مش كاتبها لك. وكلنا بنخش في الحته اللي انت كنت بتقول عليها اللي هو انت دماغك سوحتك ليه يا رب، وانا عملت ايه وانا قصرت في ايه، طب ده انا ضحيت، طب ده انا عملت طيب. بس بعد كده لما بيجي يعوض ربنا الواحد بيبقى بيفهم هو ليه ربنا عمل ده. متأكد مليون في المية. انت لسه ما وصلتش لمرحلة العوض بعد يعني ممكن يعني قد اكون انا زاهد عنها، يعني في نعم مستخبية وانا اكون زاهد عنها. بس ما فيش حاجة خدت بالي منها ان هي دي مكان دي. قد تكون ان انا اهلي بخير وعلاقتي بالناس كويسة، ودايما بقعد اقول ان انا رزقي في الناس، يعني انا ببقى محتاج حاجة الحمد لله بيبقى في 1000 من يساعدني والناس تقوم عليهم. اصل حاجه من الحاجات اللي انا اتعلمتها ان مش شرط ان العوض يبقى في نفس الحاجه. يعني مش شرط يبقى في الرياضه، لو انت ما جبتش مثلا في دي وممكن يبقى ربنا رايد لك في حاجه اكبر، او في اولمبياد LA يعني لسه هنيجي معاك هنشوف انت هتلعب او ناوي لا ولا لا. بس مش شرط دايما يبقى العوض في الحته دي، يعني ممكن يبقى العوض في حته تانية. دي حاجه والله اشتغلت وظيفه حلوه قوي ساعتها، يبقى يمكن كويس يعني ده جزء من اجزاء اللي هو ايه ربنا برضو الحمد لله. لا اشتغلت مع ناس كانوا
يعني لذاذ جدا و very understanding. اشتغلت في حاجة كنت حاببها. اوكي. طيب انت لسه كنت بتتكلم على حته ان انت الجروب شات، وانت كنت بتدرس في امريكا، امم كنت بتلعب في امريكا قعدت 8 سنين او 7 سنين. 8 سنين في امريكا. امم اوكي. طيب كنا شباب زي الورد. بس خلاص بقى. خلاص رجعنا ارض الوطن. اه والله. طيب قول لي ايه الاختلاف اول لما سافرت امريكا؟ امم ايه اول صدمه خدتها في الاختلاف ما بين امريكا ومصر؟ الشطافة. شطه. اي انت حد يقول عارف لك ان دي مشكله اي حد فعلا. يقول لك اي حاجة غير كده يبقى كذاب. انت عارف اول ان دي حاجة. مشكله فعلا. ايوه اول مشكله، حاجة. وكلنا كنا لازم ناخد معانا اللي هي الباص دي، الفريش اللي باص هي فريش باص دي معانا لازم في كل سفريه. لا هقول لك النظام. اوكي. ناس منظمة، حتى الهرجلة منظمة يعني. امم. يعني حتى الهرجلة ليها مساحتها وليها مكانها وليها وقتها، بس لا في نظام في حاجات كتير أوي. في مش قصدي إن مصر ما فيهاش، أو مش يعني، بس في حاجات، في اختلافات. امم. طب حاجه انت كنت يعني يعني ما كنتش متوقع ان ممكن تبقى شبه ما بين الامريكان والمصريين؟ بورشنز الأكل. بياكلوا كتير. كل حاجة البورشن بتاعتها يعني، شوفي مثلا لتر البيبسي عندنا والسبعة لتر اللي الناس بتشربها هناك دي، وحاجات كده. اوكي. فاهمة كمية البطاطس اللي بتنزل مثلا مع مع الفاست مع فود مع والحاجات الفاست دي فود. لا عشان كده عندهم نسبة اوبيزيتي عالية جدا. عاليه. ده اه حقيقي. احنا حتى البورشنز اللي هي بتحسيها كبيرة دي امم. تبقى في الأكلات اللي هي قد تندرج تحت البند الصحي شوية. امم. اللي هو مثلا ممكن اللي تيجي في دماغي دلوقتي، مثلا لو لما تروحي مثلا قصر المندي ولا حاجة، امم. تلاقي كمية الرز اللي تحت الرز كتير جدا، ما تكفي 7 عائلات، مش العيلة الواحدة اللي بتاكل دي أصلا. اي. خلاص. بس رز كده في في الاخر النهاية. هو رز، اه ايوه اه صح. بس الحمد لله ان احنا ما عندناش نسبة الاوبيسيتي دي يعني. اوكي. اكتر حاجه اتعلمتها من عيشتك في امريكا؟ اتعلمت ازاي ابقى لوحدي. امم. ودي كانت حاجة انا رافض فكرتها امم. لحد ما خلاص تقبلتها، ان هو يعني خلاص انت لوحدك وعايش امم. لوحدك، بعيد عن اهلك، بعيد عن الناس اللي شبهك. الكلام ده كله لازم تعمل زي ما قلنا كومفورت زون ليك انت. شوف بقى انت عايز بقى تقلب اوضتك دي تحط عليها علم مصر امم. وتحط بقى ايات قرآنية في كل حتة، تحط مصحف، الكلام ده تخلي الناس الموضوع شبهك شوية. امم. آه، وفي نفس الوقت برضو كوميونتي بقى لازم كانت احلى حاجة بالنسبة لي ان انا كان الكوميونتي اللي انا فيها كان كلها انترناشونال ستودنتس. اوكي. يعني انا كنت في شقة، عايشين في شقة مصري، بيروفي، مجري، كولومبي. امم. امم. ثقافات مختلفه. اه مش امريكان. فما حدش حاسس بغربة قوي. اوكي. لكن امريكاني ده بيبقى صعب قوي التعامل معاه، لان هو الامريكاني بالذات لو كلوز مايندد قوي. وانا كنت في حته ارياف يعني كنتاكي، امم. وبعد كده لما رحت انديانا، الاثنين ارياف اكتر من بعض. امم. بيبقوا كلوز مايندد جدا، وبيخاف من الحاجه اللي هي الغريبه. يعني هو اوكي. شاف، ما اول مره شاف فيها ورق عنب قال لي ايه ده، امم. وعامل كده ايه، وشكله ولونه كان عامل كده ايه. لونه غريب. اه انت كنت بتنزل ريسيبيز، كنت بشوفك. انت كنت طباخ. بتطبخ ماستر شيف، ورقه وبتقعد وقلم اكتبي معايا ست الكل. وملوخيه. الشيف هريدي، وكنت شيف بشوف. فريد كنت بشوف ماستر شيف. كنت بتاكلهم معاك من الحاجات دي، اه ولا كانوا لا كنت بيرفضوا؟ باكلهم. يعني احنا كنا عايشين، احنا كلنا مع بعض عايشين حياه المتجوزين. ايوه. انا بعمل اكل وحد تاني بيغسل، وحد بيغسل الغسيل بتاعنا كلنا، وحد بيروح اوكي. يجيب البقاله، اوكي. وبنتخانق على مصروف البيت. طب بما اننا بنتكلم عن الدبريشن، كلنا كرياضيين عدينا بمراحل اللي هو انا مش عايزه اكمل، انا مش انا هوقف رياضه. انت جت فترات في حياتك وقفت فيها رياضه. ايه التيرنينج بوينت اللي خلتك اتغلبت على الحته دي، او الاحباط اللي جالك، الاحباط الرياضي اللي جالك، ورجعت تاني تكمل؟ هو بالنسبه لاي حد من بتوع الموارد البشريه يقول لك ان ده غلط، بس الشغف ليه اساسا انا بلعب الرياضه دي، هو ده اهم حاجه في الاول، ان انت تبني عليها بقى بعد كده الديسيبلين والالتزام والكلام ده كله. يعني آم، انا بحب السباحه عشان خاطر انا بحب فكره ان انا بالنسبه لي الموضوع فن. مم.
فن على شويه علم على شويه حاجات كده، بنعمل كوكتيل. و... بتتبسط بيه اكتر يعني. وبعد كده نشوف بقى احنا بقينا اسرع ازاي. انا بنبسط لما اكسب، بنبسط لما احطم رقم، بنبسط الحاجات دي كلها. ايفن دو ان انا عارف انا لما حطمت رقم مفيد، انا عارف ان انا مش هاخد فلوس. يعني مفيش حد هيجي يديني فلوس على اللي انا عملته. الف مبروك يا عبد الرحمن، بص تشكرك، مديني مليون جنيه سيلف مثلا ولا حاجه. اتشيفمنت كان بالنسبه لك كويس. فبالنسبه لي، فلما افتكرت الحاجات دي كلها قلت طب انا قاعد في البيت ليه ما اروح اعمل حاجه اللي انا بحبها، واعملها بقى بالطريقه اللي انا بحبها. يعني ما بقاش في بريشر بتاع مدربين ساعتها. كمان ما كانش في بريشر مدربين، كنت انا لوحدي. آم، ما كانش في ساعتها في فاينانشال بريشر لان انا كنت بشتغل. فكنت في الكوفي بريك بتاعي قلت لهم يا جماعه مش عايز اشرب قهوه، انا اروح اتمرن. برضه. تروح تتمرن قد ايه؟ انا اتمرن ساعه. وفعلا بقت ساعه بس. وبحب الجيم، كنت بنزل الجيم كل يوم عادي جدا. فالموضوع بقى هو ده فهو الشغف. انت ليه اصلا بدأت الحاجة اللي انت بتعملها دي؟ هو ده اللي المفروض يبقى ريمايندر. اوكي. طبعا الالتزام مفيش نقاش فيه، يعني ان كده انت كده. حتى لو انت في يوم انت مش حاسس ان انت عايز تنزل والكلام ده كله، لازم تجبر نفسك. طبعا 100%. بس هو الشغف هو المحرك الاول اللي حتى بيديك الشغف ان انت تحط بقى طريقه انت تلتزم بيها، تحط روتين لنفسك، تحط باوندريز. ان اوكي انا مش هتاخر بره البيت بعد الساعه 10. انا مش تليفوني ده انا هقفله الساعه 9 كده يعني. فعلى ذكر الشغف، زي ما الشغف بيخليك تلتزم، الشغف برضو بيخليك تعمل نتائج وتكسر ارقام انت ما كنتش متخيل ان انت ممكن تعملها. طبعا. قول لي انت لحد دلوقتي كاسر كام رقم؟ انا مش عارفه السؤال ده بالنسبه للسباح اصلا صح ان انا اساله ولا لا، لان انا عارفه ان انتوا في كل بطوله بتبقى مختلفه والارقام بتبقى مختلفه، وهنا بتكسر وهنا بتكسر. بس قولي ايه اكتر رقم لما كسرته كان هو ده الاقرب لقلبك يعني؟ مم. ممكن اول رقم خالص مم. كان كان رقم كان 50 متر حرة 14 سنة، بطولة الجيزة. اوكي. آم، فده كان أول رقم خالص. ممكن بعدها كان في إيه؟ لما حطمت رقم مصر العمومي ما حسيتش بالموضوع أوي الصراحة. يعني كان شغفك اكبر من انك تحطم ارقام مصريه، كنت عايز تطلع اه بره وتحطم ارقام بره. الرقم الأفريقي طبعا ده كان حاجة أنا مكنتش توقعتها أصلا إنها تحصل. آه، الكلام ده كان إمتى؟ في شهر 5 اللي فات. لأن الرقم كان بتاع رولان سكومن، ورولان سكومن من أحسن السبرنترز اللي جم على تاريخ الحياة. فكان بالنسبة لي اتشيفمنت بقى. يعني كده دخلنا في ليفل احترافي بجد. بس طيب انت لعبت اولمبياد الشباب في 2018 حصل. وخدت ميداليه برونزيه في اولمبياد الشباب، صح كده؟ حصل. احساس الميداليه دي كان بالنسبه لك عامل ازاي؟ آم، كنت يعني disappointed شوية لأن أنا كنت متوقع إن أنا هكسب. يعني يعني انت كان بالنسبه لك البرونز ده مش مكسب؟ كانت مكسب. بس لما تيجي تبصي على مثلا تصفيات سيمي فاينلز لحد الفاينلز، انا مرشح اول في الثلاثه خلاص. والرياكشن تايم بتاعي 60 جزء. يوم الفاينل الرياكشن تايم بتاعي 80 جزء، وانا خسران ب 10 اجزاء ما بيني وما بين الاول. فكان زمان انا كسبان ب يعني ده 10 اصلا اجزاء. كان بالنسبه لك رقم كبير، صح؟ يعني يعني 10 اجزاء يعني 20 جزء انا اتاخرتهم منهم 10 انا اللي خسران بيهم. فكان اوكي. زمان انا كسبان ب 10 فهمتك، فهمت الحزب. فده اللي كان مزعلك ان انت كان جدا ممكن يبقى رقمك احسن من كده؟ جدا. مش ان هو ده وكان رقمك بس كان في ناس اعلى منك. لا انا جبت، انا حسنت رقمي. بس كان ممكن يحسن رقمي اكتر لو انا ما كنتش عملت الغلطه دي في الستارت. وكان اوكي. ساعتها انا كنت لسه صغير، ما كانش عندي الاعداد بتاع النفسي على بتاع اللي هو لو سبق وحش خلاص انساه ويلا عندنا سبق تاني. فكان بالنسبه لي خلاص البطوله كلها حطوها في كله الزباله اثر على وارميها. بعض. طيب اخر سؤال هساله لك في الزون دي عشان نخش على الزون اللي بعدها. انت بدأت تعمل كامبس دلوقتي، بتمرن وبتتمرن فيها،
بمرن اكتر ما بتمرن بتمرن فعلا. اكتر ما بتتمرن. الكامس فكرتها الاهم هي ان انا بنقل خبرتي اللي انا اتعلمتها. انا لما يبقى في جاب كده معينه في حاجه بتعصبني جدا، امم. ومنها الجاب بتاعت كان كان مثلا نقدر نقول لحد 2014 مثلا، كان او 2013 معظم اللي في المنتخب بيتمرنوا في مصر. امم. فالناس شايفه بياكلوا ازاي، بيشربوا ازاي، بيتمرنوا ازاي، الستايل بتاعهم عامل ازاي، هما بينقلوا خبراتهم من اللي اصغر منهم اللي بيعوموا معاهم وهكذا. بعد كده بقى معظم السباحين كانوا عايشين في امريكا. امم. يعني من 2013 لحد وقتنا هذا معظم المنتخب من الناس اللي عايشه في امريكا. يعني هو السيستم موجود وبحقق ابطال. انا ليه هقعد اهري مع نفسي واعمل سيستم جديد وبتاع؟ السيستم موجود واروح اخش فيه. ايه اللي ناقص في السيستم المصري يعني عن الامريكي؟ ايه اللي اختلف؟ هقول لك، يعني مثلا الجامعه بالنسبه للرياضي بتبقى وان ستوب شوب. اوكي. هو في نفس الكيلو، الدايره الكيلو دي عندك البسين وعندك الجيم وعندك دكتور المنتل وعندك دكتور التغذيه وعندك الكافيتيريا اللي بياكل فيها وعندك كل حاجه حواليك، قصدك الجاهزيه ان انت كل حاجه حواليك، انت وعنده بتدرس الجامعه وبتتمرن وبتعمل كل حاجه في نفس المكان. وعنده الجامعه يعني. امم. هو كفايه انه عنده الجامعه. امم. على عكس بقى مصر، فاهمه؟ امم. انا ساكن في وسط البلد، امم. والجيم بتاعي في التجمع، والبسين بتاعي اللي انا بحب اعوم فيه في الشيخ زايد، او نشكر النادي الاهلي ان هم اخدوا بسين التربيه والتعليم بقى في الزمالك اوكي. جنب البيت. اوكي. خلاص. ودكتور العلاج الطبيعي في التجمع. امم. ف قصدك اننا بتضيع وقت كتير في مشاوير وفي طرق اه وفي حاجات في انت حاجات صحتك كتير اولى ان قوي. انت تريح او تنام. بالظبط. امم. بالظبط. امم. ف فبالظبط فهي دي الفكره يعني. اوكي. في حد من السباحين دول انت شفت ان هو he's promising، ممكن هيجي منه بطل وبطل جامد؟ ما بحبش احكم على حد من بدري كده، لان انا زي ما احنا اتكلمنا في الاول، انت ما جبتيش ميداليه غير قعدت 4 سنين، وانا قعدت ما جبتش اول ميداليه جيزه غير وانا عندي 14 سنه. امم. اوكي. بس اقول لك على حاجه، بس مثلا احنا عندنا في ناس او في اطفال انت بتشوفها، انت بتقول هو الولد ده talented، هو عنده الموهبه. امم. انا بقول دايما عندك موهبه وما مش بتشتغل عليها مش هتوصل. اول مره كنت ركزت في حاجه زي كده كنت في الاردن، كان عندنا هيدي سويم كامب في الاردن. اوكي. واول مره خدت بالي كان ولد اسمه عبد الله. اوكي. كان اردني ولا اه مصري؟ لا كان اه اردني يعني. اوكي. بس في مصر لا، بيعدي عليا كتير الحمد لله. امم. مصر فيها سباحين كتير كويسين. في خامات كتير خامات كويسه. كويس اتمنى يعني انها تطلع من تحت الانقاض. ان شاء الله. مين الكومفورت بيرسون بتاعك؟ مين اكتر شخص انت بترتاح له وبتحب تتكلم معاه؟ آه ياسمين اختي طبعا، وامي، جدتي. مم. لو عندك فرصة ان يبقى عندك سوبر باور، كان نفسك تبقى ايه؟ تليبورتيشن. تعمل بيها ايه؟ الف العالم بقى، اتفسح وبتاع. اوكي. تتفسح انا بتبقى مشكلتي في الشنجن عامه. في الشنجن. آه البنك ستيتمنت بقى. لا لا، وبعدين انا بقيت بزهق في الطيارات من كتر ما ركبت طيارات طويله، زهقت. عشان انت رايح جاي على امريكا رايح جاي فالموضوع. على امريكا ورحنا اسيا يعني لفينا لفه حلوه الحمد لله. مم. بس واحد زهق يعني، حافظ مطار القاهره الحمد لله. يا فاهم. طيب قول لي اكتر بلد بتحب تسافرها؟ اليونان. اليونان. مم. اشمعنى؟ انت قايل لي قبل الحلقة. الاكل في اليونان الاكل، الاكل جميل في اليونان. الاكل والبنات الاثنين احلى من بعض. طب كويس انك صريح. الاثنين احلى من بعض. طيب احنا من شويه قلنا ان انت بتحب تطبخ، مم. قعدت وتعلمت طبخ في امريكا وبقيت تطبخ مم. للشباب اللي كانوا عايشين معاك. ايه اه اكتر اكله بتحب تطبخها، واكتر اكله انت بتحب تاكلها بقى سواء انت طبخها او حد تاني طبخها؟ اكتر اكله كنت بحب اطبخها امم. الباستا. وعشان ابقى سبيسيفيك اكتر، يا اما شريمب سكامبي اوكي. يا اما باستا بولونيز. اوكي. بولونيز دي بتبقى يوم السبت اللي هو بعد تمرين 3 4 ساعات، كلنا مش مش شايفين قدامنا. اسرع حاجه واسهل مش حاجه. مش اسرع حاجه، بس اكتر حاجه نيوتريشس كده. اصل دي بتخش بس تحط لك بتاع 2 كيلو لحمه ولا 3 كيلو لحمه، وفي مم. بخال بقى بتاكل فيها. فاهم؟
انتوا بتاكلوا كتير السباحين؟ اه يعني هي كده كده اصلا الميه بتجوع مع الناس في العادي، اي اه حد بينزل بحر يعني بيطلع جعان. يعني في مره دارت خناقه ما بيني وما بين مدرب بودي بيلدينج في الدي امز، وانا بشرح له ان انا بصرف على اكلي اكتر من بودي بيلدر بيصرف على اكله. اوكي. فهو طبعا ازاي ولا، او مم. طبعا زي اي حد بتاع بودي بيلدينج. مم. بس شرحت له يعني انت بتصرف كام في البالكينج، انا مم. ده بقى اكلي طول السنه. مم. هو في بس ناس ما بتبقاش قالت لك رفيعة وبتاع، لا لا، فأكيد مش بناكل بيصرف. بناكل زي الحمير. اوكي. وبتاخد supplements ولا انت من النوع اللي هو بيخاف من الحاجات لا دي؟ لا، ما صيدليه متحركه. بجد؟ بحب السبلمنتس جدا يعني. اوكي. بس يعني الواحد لازم يبقى واخد باله طبعا هو بياخد ايه وما بياخدش ايه، ولازم يبقى فيه دكاتره مم. تنصح. بس انا ميال اكتر للعناصر الغذائيه، مم. يعني اللي هي اكل، انك تاخد الحاجة من الاكل. من الاكل. واكل بيبقى اللي هو غريب كده، فاهم؟ اللي هو اوكي. يعني مثلا انا فاكر كنت بعمل شاي اشوجندا. انا كنت بروح اجيب مم. اعشاب اشوجندا، اه. وبعدين شوفان بتهدي عامة. واطحنها، وبعدين اجيب ليمون بالم، مم. اللي هو بيبقى الزهرة بتاعت الليمون، اوكي. واجففها، وبعدين اطحنها، وبعدين اقوم جايب الفراولة واجففها برضو عندي مم. وامطحنها، وبعدين ده بقى الشاي بتاعي. مم. وبعدين بقى مش هحليه بسكر، كنت بعمل سيرب كده انتي انفلاماتوري، فكنت بطحن، كنت بدق توم واقطع بصل مم. واحطه في عسل. فالعسل لا لا، يا طعمه ايه ده؟ وفلفل يا اسود. طعمه ايه ده؟ لا طعم أسوأ يعني أسوأ من حياتي كلها. اصل انا مره الناس نصحتني مثلا ايه، قالت لي لو شعرك بيقع جيبي فص توم وافركيه في راسك. لا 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 عملتها مره، شميت الريحه حسيت اللي هو لا لا مش لا، قادره مش اعملها. الدرجة دي، لا مش الدرجة دي. هو بيبقى فيه افتر تيست سنة بصل يعني، بس امم. قوم اغسل سنانك يعني. ماشي. اوكي. لا انا بس مش مجمعه حته ان انت دي ازاي حاجه بتحلي بيها الحاجه. ما انت بتحطيها بقى في العسل امم. وبتسيبيها يوم ولا يومين كده، وهو بيتفاعل مع العسل بيعمل سيرب كده، المفروض ده انتي انفلاماتوري كويس يعني. وبتصفيه من الحاجات دي طبعا كلها. امم. تاني يوم كنت بحط فلفل اسود برضه، عشان الفلفل الاسود فيه اه. اوكي. بس كان بالنسبه لي يعني، بس اوكي. الحاجات دي بقى هي بقى اللي بتجيب البرن اوت، اللي انت تبقى حياتك كلها بتتمحور حول ازاي ابقى رياضي احسن. هي دي بقى اوكي. الحاجات اللي هي بتجيب البرن اوت. طب انت من النوع اللي هو بيحب قبل البطوله او قبل اللعب في الورم اب يسمع اغاني، ولا انت مش من النوع ده؟ اه طبعا. بتحب؟ طب قول لي مم. ايه اول 3 اغاني في البلاي ليست بتاعتك؟ مم. هنزعل مننا الناس دي. هتزعل منكم ناس ليه؟ اه بس كلهم صحاب. آه، هقول لك كبده بتاعت عفروتو. بجد؟ حبيبي عفروتو. انت بتسمع يعني بتسمع اه حاجات كده؟ انا افتكرت بتسمع حاجات اللي هي كسر الشغل موتيفيشنال شطب والكلام ده. دي اصل على آه، ايه تاني؟ ويجز، انا بعشق ويجز. اوكي. بعشق ويجز، ليه عندي نضاره مش عارف اقابله عشان اديها. خليه هتنفع. آم، ايه تاني؟ في اغنيه كمان. اه هنولع بتاعت اوكا اورتيجا. ده انت مفيش اي حاجه ليها علاقه بالموتيفيشن الحاجات دي، يبقى خالص في تراكس كده خالص، بس فاهم بصي الناس. عليا بقى قبل السبق تقولي ده ده بيسمع بيسمع عمر فاهم. خيرت. قاعد عامل بيتهوفن جوه بقى. قاعد عامل كده، بس في جوه فرح شعبي. نفسي احضر فرح شعبي عامة. بجد؟ مم. انت عامة يعني مودك ودماغك صح؟ تدي حاجة زي كده. شكل كلنا متخيلينك شكل يعني. بمطاوي وكده. كلنا متخيلينك. مم. طيب لو انت دلوقتي مش في المود، او مم. مقريف، او مودك مش حلو، ايه مم. اكتر حاجة بتحب تعملها بتبسطك؟ اكل، ده اساسي يعني. عامة معظم الرياضيين يعني تجيب لهم أكلة حلوة مم. يقعد يتبسط. لا لا، يعني وانا قاعد في البيت كده لو مزاجي مش رايق ممكن اطلب الدهان مثلا. اوكي. برضه مشويات، برضه حاجات. في هوبر، اه. لازم. لازم وشك في الطبق. لازم وش في طبق، او لو الصبح والله ممكن انزل عند عم اسلام او عند عم جمعه. اوكي. في حماده في العجوز ده خطير بقى. ده بتاع ايه حمد ده؟ يمكن نروح. فول وطعميه فول بقى. طعمية. حلو اسمه بابا حمادة. عبده. حلو ورا ده. قهوه الجوهره. جوهره عظيم، اعلانات اقسم انت بالله العظيم، لا لا. عظيم لا نروح عظيم. نجرب معاك. نروح نجرب معاك مرة. انا اروح بكره الصبح. زي الفل.
هريدي هنلعب لعبة. انت دلوقتي بجد في والله؟ حد فعلا. ما تهزريش بقى، مزقنا ولابسين نضاره وبتاع. يلا توكل على الله. بس انت دلوقتي اه. في كارت عليه اسم شخص. الشخص ده ممكن يبقى فنان، ممكن يبقى رياضي، ممكن يبقى اي حد. انت المفروض ان انت تسألني اسئلة طول ما انا بجاوب انت مكمل في الاسئلة عشان تعرف الشخص ماشي اول لما اللي على اورتي ده. اول لما انا اجاوب بلا، المفروض ان انا ابدا اسالك اسئله عشان اعرف الشخص اللي على اورتي. ماشي. احنا بعدنا عن السباحه خالص. يلا احنا ladies جايين لك. first. ماشي. فنان؟ امم قديم؟ لا. فنانة. لا. جديد؟ اه. راجل؟ امم طويل؟ ما قابلتوش في شخصيا، فما اعرفش تعيش ان هو طويل. لا. اوكي. مراته فنانة. اه. احمد حلمي. لا. ماشي. اسمراني؟ برونزاج. بيمثل اكشن. لا. ماشي. طيب بيعمل اكشن؟ لا. بيعمل دراما. ممثل كوميدي. اه. ليه لقب. عمل زمان حاجات شبه الفوازير وكده، وكانت شخصيه فؤاد مشهوره. المهندس. لا. سمير غانم. سمير غانم. برافو عليك. المره اللي فاتت انا اللي بدات اسئله، فالمره دي ماشي. ابدا انت. واحد على واحد. واحده. كبير في السن ولا كبير. تحسها شبه امهاتنا قوي. مشهور اكتر بالمسلسلات ولا الافلام؟ طلعت ترند فتره بانها ملامح مصريه اصيله وشبه سوسن بدر. طب انا عندي فضول قوي اه. اعرف مين اللي على راسي. راجل؟ ممثل. ممثل قديم ولا جديد؟ يعني بقاله حبة، بقاله من عمري يعني. من عمرك؟ ده شاب مش يعني كبير في يعني. خمسيناته. احمد سقا. صح. بجد؟ اسألي انت بقى. انا اسال. راجل؟ لا. ممثله؟ امم اه. عملت ادوار كتيرة، ممثلة، منتجة. واحد ولا واحدة؟ واحد. قد ايه؟ ثلاثينات كده. رياضي. لا لسه بتاع المهرجانات كلها. حمو بيكا. حمودي. عبد الرحمن خلصت حلقتنا معاك النهارده. اتبسطت قوي قوي ان انت كنت ضيفي، وبجد شرفتني. شرف ليا والله. وبجد يعني انا عرفت عنك حاجات ما كنتش اعرفها، برغم ان احنا اصحاب من 2018 واعرفك من وانت صغنن. يعني شرف انت لسه برضه صغنن، مش عايزه اكبرك، بس انت كبير مقاما وانجازات. ربنا شكرا يخليك يا انك كابتن كنت جاد. معايا النهارده شكرا لكم. ونورتنا. خلصت حلقتنا النهارده مع بطل كبير كابتن عبد الرحمن هريدي. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها، وفي ناس اخذت منها يعني معلومات وحاجات تفيدها. واشوفكم الحلقه الجايه مع بطل جديد ونجم جديد.